الحمد لله قد أجرى الخطيب البحر بخطابته المواجهة الحماسية بارك الله فيه. أيها الإخوة، إن أكبر مزية لدين الإسلام وأعظمها وأهمها توحيد الله عز وجل، وأمرنا رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم بأن نوحده في ذاته وصفاته ولا نشرك به شيئا، ومن كفر وأشرك بالله فمأواه جهنم ويخلد فيه مهانا. وبالتالي بأنني أدعو الأخ سلمان الفتحجري أن يأتي ويقوم أمام المذياع ويبدي ما في بطابه من الكفاءة الخطابية الكامنة. الحمد لله رب العالمين، أغنانا بحلاله عن حرامه وكفانا بفضله عما سواه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نعبد إلا إياه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ومصطفاه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رئيس الحفلة المباركة ومدرس الأفاضل وحضرات الحكم ورفقائي في المدرسة، أريد أن أقدم إليكم بهذه الفرصة السعيدة كلمات عديدة حول موضوع هام يجب علينا أن نذكر الناس به وندعوهم إليه ونقرر الحديث عنه ونبين فضله ومحاسنه ومكانته من دين الله، ونشرح معناه ومحققاته ومكملاته لعله يرسخ في النفوس وتطمئن به القلوب. الموضوع هو موضوع التوحيد، توحيد رب العالمين، إفراد الله بالعبادة وإفراده بما يختص به جل جلاله من الألوهية والربوبية والأسماء والصفات. أيها الحاضرون الكرام، وذلك لأن التوحيد أساس الدين وروح الإيمان، قاعدة الملة وزبدة الرسالة، إنه أعظم الحقوق وأوجب الواجبات وأساس قبول الصالحات وصحة الطاعات. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى عن كلمة التوحيد: إن ذاك كلمة قامت بها الأرض والسماوات وخلقت لأجلها جميع المخلوقات، وبها أرسل الله رسله وأنزل كتبه، ولأجلها نسبت الموازين ووزعت الدواوين، وقام سوق الجنة والنار، وبها انقسمت الخليقة إلى مؤمنين وكفار وأبرار وفجار، وعنها وعن حقوقها السؤال والحساب، وعليها يقع الثواب والعقاب، ولأجلها جرد السيوف الجهاد، وهي حق الله على جميع العباد، فهي كلمة الإسلام ومفتاح دار السلام. أيها المستمعون المكرمون، إن أول ما دعا إليه الأنبياء عليهم الصلاة والسلام هو التوحيد الخالص لله عز وجل، المنزه عن كل نقص، المبرر عن كل شرك، وهو أصل لسائر أصول الدين. قد احتل التوحيد في نظام الدين الإسلامي مكانة مرموقة، مثل القلب في جسد الإنسان، إذا صلح القلب صلح الجسد، وإذا فسد الجسد كله. كذلك التوحيد في الدين، هذا هو الشرط الذي لا يقبل بدونه.
أي عمل من أعمال الإنسان الصالحة، ويرجى من الله تعالى أن يغفر الذنوب كلها والخطايا جلها إلا الشرك، كما قال تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. يا جماعة التوحيد، إن نظام الدين كله مشتق من التوحيد الخالص النقي. هذه هي الذروة التي يخطو منها الإنسان أول خطوة ويرجع إليها حينما وافاه الأجل، لأنه نطاق الدين وملاك الفوز والنجاح في العالمين. وإن التوحيد هو أصل دعوة الرسل ومحورها، فما من رسول إلا بعث بالتوحيد، فكل نبي ورسول بدأ دعوته بالتوحيد وأعلن مجلجلا ومدويا به. وثبت الأنبياء عليهم السلام على التوحيد كالجبال الراسيات الشامخات، ورسخت أقدامهم عليه فتصدى الأعداء لهم، وتعقب الحاقدون عليهم أن يكفوا عنه، ولكنهم لم يرضوا بأن يتزحزحوا عنه شيئا. وكل نبي كانت تجري على ألسنتهم كلمة التوحيد حينما كانوا يغادرون أقوامهم ويذهبون إلى حيث يؤمرون به، فإنهم جعلوا عنايتهم السامية الخالدة النيرة قيام التوحيد الخالص النقي الطاهر عن جميع معايب، لأن الله تعالى لم يبعثهم إلا ليخرجوا الناس من عبادة العباد إلى عبادة الله، لكي يعبدوا الله وحده ويسجدوا له سجدة ويطيعوه في كل لحظة ويتوكلوا عليه محضة ويستنجدوا منه نجدة، وإن مستهم السراء يشكروه وإن مستهم الضراء يستغيثوا به، ولا يشرك به شيئا من الملائكة والأنبياء والأولياء ولا من الحجر والمدر والشجر. أيها الإخوان، لأجل الدعوة إلى التوحيد قال ربنا المجيد: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. هكذا قام بدعوته الأنبياء والرسل إلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم سيدهم وخاتمهم، فقد كانت حياته كلها من أولها إلى آخرها، مكيها ومدنيها، حضرها وسفرها، سلمها وحربها، كلها في التوحيد والدعوة إليه وإلى مكملاته. فما ترك عليه الصلاة والسلام تقرير التوحيد وهو وحيد ولا زعل عنه، وهو محصور في الشعب، ولا انصرف عنه وهو في مسالك الحجرة والعدو مشتد في طلبه، ولا قطع الحديث عنه وأمره ظاهر في المدينة بين أصحابه وأعوانه، ولم يغلق باب الدعوة إليه بعد فتح مكة وتقصير الأسلام، ولا اكتفى بطلب المبايعة على القتال دون تجديد البيعة على التوحيد ونبذ الشرك. أيها الحاضرون الأعزة، من أجل هذا كان التوحيد أول الأمر، وكذلك هو آخر. من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. فجملة القول لا يتصور الدين دون التوحيد، لذلك ينبغي لكل إنسان أن يكون موحدا خالصا وعبدا كاملا بارا لله عز وجل. ألا كل شيء ما خلا الله باطل، ألا كل شيء ما خلا الله باطل، وكل نعيم لا محالة زائل. أخيرا أدعو الله لي ولكم ولسائر المسلمين أن يحيينا على التوحيد ويميتنا على التوحيد ويوفقنا لتبليغه ودعوته المتين.
أكتفي بهذه الكلمات.